السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير، أحوالكم طيبة وتكون أموركم في تمام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم فيديو كله طاقة إيجابية. إن شاء الله غادي نشارك معكم مسمن في الفرن وفي المقلاة بجوج ديال الطرق، بحشوة لذيذة، بلا ما طيبي بلا ما تشحري حتى شي حاجة، كتجي بنين، كيجي بنين عفوا، وكيجي مرق، كيجي رائع. غادي نخليكم تشوفوا هذا المقطع هذا ونكمل معكم. شوفوا معايا التقرميشه، يا سلام. مباشره ندخلوا في تفاصيل الوصفه. بالنسبه للعجين كناخذوا 3 زلايف ديال الفورص وزلافه ديال الفينو، وغادي ناخذ واحد المعلقه كبيره ديال السكر سنيده، واحد نص معلقه ديال الملح اللي كتبقى على حسب الذوق، وواحد راس معلقه ديال الخميره ديال الخبز. ضروري البنات كنديرها انا في المسمن، سواء ديال المقله سواء ديال الفران، ضروري باش ما يجيناش فطير ويضرنا في المصران ولا في المعده. ضروري كدير ديك راس معلقه ديال الخميره. صافي وغادي نعجن هنا العجينه ديالي غير بالماء بارد، دائما كنعجنو انا بالماء بارد، ما كنكونش زربانه به، كنعجنو بالماء بارد. صافي غادي نجمع العجينه ديالي، كتكون شويه العجينه مرخوفه، ما تكونش قاصحه، ما تكونش يعني باش ما تبغي تعطيكم الطوع. ما غاديش ندلكها، فقط غير جمعتها. لاحظوا معايا راه ما مدلوكه ما والو. غادي نرشها بشويه ديال الزيت، نغطي عليها وغادي نخليها لمده ديال 10 ديال الدقائق. ضروري كنغطيو هنا ببلاستيك باش ما تنشفش لينا العجينه ديالنا، ونخليوها ترتاح. كتدلك راسها كيف ما كتلاحظوا، كتعطينا الطوع، كتسهل لينا الخدمه. صافي هنا غادي نحاول نجمعها. ها نتوما لاحظوا معايا كيفاش دلكات راسها. غادي نشكل منها 10 ديال الكويرات، بحيث كل جوج ديال الكرات في مسمنه وحده، يعني مسمنه فيها جوج ديال الكرات. غادي نشكل هنا واحد 10 ديال الكرات، غادي نقادهم وندهنهم بزويته، وغادي نغطيهم بنفس البلاستيك. دائما بلاستيك باش ما يديرش لينا قشره المسمن ديالنا او العجينه ديالنا، ما ديرش لنا ديك القشره الفوقانيه، نكونوا كنقرصوا فيها كتبدا تقطع. بالنسبه للحشوه خديت هنا 3 ديال البصلات يكونوا متوسطين. المهم الحشوه كتبقى على حسب الكميه اللي غادي نتوجدوا. انا درت كلشي في الهاشوار. خديت جوج فلفلات كبار خضرين حلوين حتى هما درتهم في الهاشوار، وخديت واحد نص ربطه ديال المعدنوس وقزبر حتى هما درتهم في الهاشوار. بالنسبه للتوابل ديال المليحه غادي نديروا واحد المعلقه تكون بومبي كبيره ديال التحميره. ضروري تكثروا التحميره باش تجيكم الحشوه ديالكم حمراء والزويته ديالكم حمراء. غادي ندير البزار، ممكن تعوضوه بالهريسه، وغادي ندير واحد راس معلقه ديال الكمون، ضروري داك الكمون. وغادي ندير تقريبا واحد 4 كاس ديال زيت نباتيه. صافي انا غادي نخلط هذيك الحشوه ديالي مزيان مزيان، كنخلطوها حتى كتلبس وكتجانسوا التوابل مع الخضر. هنا بغيتو ديروا اي نوع ديال الخضر، كورجيت، الجزر، ولكن ضروري طيبوهم وتشحروهم شويه. بالنسبه للخضر الاخرى تشحروها في المقله. هاد المكونات ما كيتشحروش نهائيا، فقط كيطيبوا في الفران. هنا البنات درت واحد العمليه اللي هي هنا الشبكه، ضروري باش كتقطر داك الماء وداك الزيت ديال باش ما يعجنش لينا مسمن من الداخل. بين الماء بدينا نورقو. صافي انا كناخذ اول كره بديت بها واول كره شكلتها، نورقها عفوا على هذا الشكل هذا. ضروري البنات حاولوا انكم ما تقطعوش العجين، فانا هنايا كتقطع لي العجين غير مع الضفر، انا معصماني مع واحد الضفر ديما مخليه، خاصني نحيدو. المهم هنايا ضروري البنات حاولوا انكم ما تقبوش العجينه ديالكم. كنورقها مزيان. لاحظوا معايا راه كتعطيكم الطوع دغيا كتورق معاكم. انا غير مسرعه الفيديو لان كان طويل وما بغاش يتيليشارجا ليا، فانا عاودت المونتاج من الاول وباش هكا باش دغيا يوصل لكم. صافي هنايا كناخذ شويه ديال الزيت اللي كان داك الزويته اللي قلت لكم خليوها تقطر، وخديت الحشوه كيف ما شفتوا معايا راه خضره، حتى حاجه ما مشحره، حتى حاجه ما طيبه. كنوزعها على داك العجين كامل وكنبسطها، كنورقها على شكل مسمنه عاديه بهذا الشكل هذا. ضروري من ديك الزويته باش هكا كيعطينا الطبقات مورقين في الفران ولا في البوطه. كنحط على جنب. كناخذ الكره الثانيه. دائما كنبداو بالكرات الاولين. كنحيد داك الفائض ديال الخضر باش ديال البصله والفلفله باش ما يقطعش لنا العجين. كنورق الكره الثانيه كندهنها بزويته، وكنوضع فوق منها المربع الاول بهذا الشكل هذا، وكنثني. طريقه سهله. كاين اللي كيدير حتى 3 ديال الكرات في مسمنه وحده، فانا هنايا ما صراحه ما تيعجبنيش هذاك المسمن بزاف، يعجبني بزاف على الحشوه. كيعجبني نتناول الحشوه مسمن في نفس، يعني في نفس، يكون داكشي متساوي، ما يكونش مهم ما يكونش مسمن بزاف، طبقات تاع المسمن بزاف، وانتم ليكم الاختيار. صافي خديت الكره غنبداو بمسمنه ثانيه بنفس الطريقه. خديت الكره دهنتها بزويته ورشيت هذيك الحشوه اللي وزعتها على العجين كامل. من بعد كنطويها على شكل مسمنه عاديه. كناخذ الكره الرابعه بنفس الطريقه، كنضبلو العجين
وضروري كنقلبوا ديك الثانيه الاخرى وكنحطوا العجينه ديالنا حتى نخليوها حتى كترخف على خاطر خطره. بالنسبه لهاد الكره هذه الثالثه نسميها الثالثه، فغادي نديرها في المقله. فانا كملت البنات التوريق ديال الفران، فهاد بقاو ليا جوج كرات غادي نديرهم في المقله باش تشوفوا الطريقه كيفاش كيجيو حتى في المقله. صافي غادي ندهن ديك الزويته وكنبسط هنا، كنحاول انني نطويها على 4. لاحظوا معايا طويتها على 4. صافي وغادي نحطها هذه بالنسبه ديال المقله. صافي البنات ورقت الكره الاخرى حتى هي بالمقله، يعني درت جوج ديال المسمنات في المقله. هنا خليتهم شعلت الفران واحد المده ديال 10 ديال الدقائق فاش كنت كنورق فيه، وخليته سخون مزيان. ضروري الفران يكون سخون. خديت اول مسمنه لقيتها طلقات ليا شويه وبديت كنورق فيها. وهنا ضروري البنات كتقرصوا التقراص، كيبقى على حسب الحجم اللي نتوما بغيتو. انا بغيتو صراحه رقيق، كيعجبني قلت لك الرق، كيعجبني البنات. ما كتعجبنيش العجينه تكون بزاف، يعني مسمن ما كيعجبنيش تكون العجينه فيه بزاف. كندخلوا الفران العافيه تكون شاعله من الفوق ومن التحت، وضروري الفران يكون سخون باش ما يكرمش لكم المسمن، كيجي مقروش وزوين دغيا كيتنفخ. ضروري الفران يكون سخون. صافي انا دخلت لاطه ديالي الفران، دزت المقله، سخنت المقله ديالي وقرصت اول مربع، وكنبدا نطيب فيه بالطريقه العاديه، المسمن اللي كيطيب العادي. البنات هنا راه كيتنفخ وكيتحل وكلشي، واخا ما فيه لا زبده لا حتى شي حاجه، واخا مثقب البنات راه كيتنفخ. لاحظوا معايا كيجي رائع، واحد الريحه يا سلام البنات. ما شهيتكم اللي كتوحم تسمح لي البنات، واللي حدايا مرحبا بها. صافي البنات هنايا كنطيبوه بهذه الطريقه حتى كيتحمر من كلتا الجهتين، وهاد التحميره السبب ديالها هو ديك معلقه ديال السكر. صافي انا غادي نخليه على جنب نطيب المربع الاخر حتى درت جوج مسمنات ديال المقله، وغادي ندوز نكمل الطياب ديال الفران. بالنسبه للفران انا درت هنا 3 لاطات في الفرن يطيبوا في دقه واحده. لاحظوا معايا ما شاء الله كيفاش كيتنفخ، راه كيتنفخ وكيتحل، ما تخافوش منه، غير هو ضروري الفران يكون سخون مزيان. صافي البنات هنا بعد ما طابوا ليا عندي 4 ديال اللاطات، كل مسمنه درتها في لاطه باش ما يجي على خاطر خاطرو ويتمل الجوانب. هنا بعد ما طاب البنات راه بقى سخون، خليوه البنات حتى يبرد حتى يبرد، كنأكد عليكم خليوه حتى يبرد. انا هنا لقيتها اللي كنطيب فيه راه وجدته للغدا، يعني دابا تقريبا غتكون شي 2:30. انا كان يعني كنوريكم في هذا المونتاج في هذه اللقطه هذه راه مع 2:30 ديال الظهر. انايا صافي طيبته، وغير كما كملت معاكم التصوير مباشره مشيت البنات تغديت. انا كان فيا الجوع، نايضه بكري، وكان فيا البنات الموت ديال الجوع. انا كناكل غير بوحدي هاد الايام لان ولادي عندهم لاكونتين ما كيجيو حتى ل4. صافي البنات انا بديت معكم غتشوفوا التقرويشه يا سلام يا البنات، وسمحوا لي بزاف وحق الله العظيم الا كتوحم تسمح لي. كيجي مقروش وكيجي مقرمل، كيجي رائع بزاف بزاف. هادشي اللي قلت لكم، خليو الفران يسخن مزيان. اين فوا كتدخلوا اللاطه ديالكم ما كاملاش 5 دقائق كيتنفخ وكيتقروش وكيتحمر على خاطر. ضروري هنا نوريكم النتيجه. وكما قلت لكم خليو المسمن ديالكم يبرد باش ما يجيكمش باش ما تحسوش بيه راه معجن. هو راه ما معجن ما حتى شي حاجه، غير الحشوه لان ما فيهاش ما طيباش. وكتبان لكم راه تلاحظوا معايا الطبقات، انا راه الورقه على اختها، يعني ديك الورقات كيبان لكم رقاقين، راه غير مع سخون ما قدرتش البنات نهزو بزاف. وهاد المسمنه هذه اللي قطعت معكم غتشوفوها في اخر الفيديو اش درت ليها. ما تفكيتش معايا البنات، ما تفكيتش معايا. عرفتي البنات كيشهي ريحته يا سلام، مذاق ما نعاودش لكم، ولو ان ما فيه حتى شي حاجه اللي لحوم اولا كفته ولا شي حاجه هكا كتميزو، فقط غير ديك البصله وديك الفلفله والعطريه راه ما نعاودش لكم. هنا المسمن ديال المقله لاحظوا معايا حتى هو كيفاش كيجي، حتى هو كيجي بنين. وهذا المسمن ديال المقله تقريبا هذا الاسبوع كامل وانا كنخدمه، كيجي رائع. ولادي كيحماقوا عليه في كاسكروط هكا في الكوتيت العشيه مع كبيساتاي، كيجي رائع ومشبع احسن من داك الناشف. ارى الزيت ارى العسل ارى الزبده ارى الفرماج، اللهم هذا فيه كل شيء. كتحط طبيصين نيت بريد مشحر وهانتوما واكلين ومعشين. صافي البنات صراحه كنتمنى يا ربي نال الاعجاب لكم هذا الفيديو. جربوا هاد المسمنات بالطريقه اللي عطيتها لكم، بالحشوه اللي صراحه كتجي ألذ من رائعه. كما قلت لكم ديروا الحشوه اللي بغيتو، الا درتو كورجيت ولا مثلا الجزر ولا خيزو فشحروهم بشويه في المقله، والعافيه تكون مجهده باش ما تلقوش لكم الماء. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، ما تدوش على ديك الجغيمه اللي طاحت. وصلنا نهايه الفيديو، وهذا هو الطبيصه البنات، راه ما زقلتش ديك المسمنه اللي قطعت. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بحول الله وبصحه وراحه.